باش نسبيا هاد الغضب تيبقى غادي وكيخفف. ومن بعد ما كدوز من هاد المراحل ديال التخبطات وديال الصدمة وديال الغضب وديال الحزن، فاكيد غادي تجي المرحلة ديال التقبل، ضروري منها. مرحلة ديال التقبل يعني كتوصل لواحد القناعة بان هذا هو واقع ديالك الجديد. كتقبل المرض ماشي بمعنى كتستسلم ليه، ولكن معنى كتقرر تعيش احسن ما يمكن معاه. يعني كتحاول تعيش حياة اللي بسيطة وهادئة بوجود هذاك المرض، وهذا هو التقبل. هنا غادي ننصحك انك تركز على اشنو ممكن دير عوض اشنو خسرتي، يعني ما تفكرش نهائيا في اشنو خسرتي او لا اشنو غادي تخسر. هنا خصك تفكر اشنو غادي دير باش تزيد لقدام. غادي تحط اهداف اللي تكون صغيرة واقعية ومرتبطة يعني بالعلاج ديال المرض، مثلا كالحميه، كالتغذيه الا كان.